انا مش شايف. الو تقريبا كده لسه ما اشتغلش يا محمد. يا عم شغاله شغال؟ ميه. طيب المغرب يشتغل كده؟ ايه يا عم اهو 4 ساعات. دلوقتي يا جماعه احنا بنجيب لكم من اساس المشكله خالص. احنا كده بننقل دلوقتي اساس المشكله خالص. ده كده بحر البقر، ده كده بحر البقر. تمام. ده كده بحر البقر. نركز بقى مع بعض. ده كده المفروض طريق، ده كده المفروض طريق او جسر. ماشي. ده المفروض انها ارض زراعيه، بعد كده المصرف. يعني ده الري، بحر البقر ده كده، ده كده الري. ماشي. وده الصرف، ما بينهم جسر. ده كده المفروض يبقى ما بينهم جسر. ماشي. لما بيطلع حفر من هنا، من البحر من هنا، الحفارات اللي بتيجي تفحر، ماشي، بتحط التراب دوت هنا، بتحطه على الجسر. تمام. يعني فاصل، يعني في فاصل ما بين البحر وما بين الصرف. طيب دلوقتي هدخل لكم كمان قدام شويه علشان خاطر تشوفوا بقى ايه الكارثه حصلت ازاي. المفروض ان في فاصل ما بين البحر وما بين الصرف. التراب دوت اتباع، التراب دوت اللي هنا ده اتباع. ده رمل. معظم الحفر اللي بيطلع من البحر بيبقى رمل. الرمل ده اتباع. مين اللي باعه؟ ده سؤال انا ما عنديش اجابته. ده سؤال انا ما عنديش اجابته. مين اللي باع التراب دوت ومين اللي تسبب في الكارثه اللي حصلت دلوقتي دي؟ انا ما عنديش اجابته. ده تراب اتباع من تحت الترابيزه. ماشي. ناس اخدت فلوس التراب دوت. وكان في الاول خالص وانا خارج ان شاء الله هوريكم البوابير اللي كانت بتحمل الرمل والحاجات ديت. ده اللي حصل، ده الموقف اللي حصل. ده صرف. المفترض انا بعد ما بروي ارضي باخد ميه من بحر البقر اللي هو ده، وبروي الارض بتاعتي. بعد كده بصرف هنا، بعد كده انا بصرف هنا. ده الصرف، ما بينهم جسر فاصل الميه ما بين البحر وما بين الصرف. دلوقتي الجسر ده انهار، دلوقتي الجسر ده انهار. انا هحاول ادخل لكم الدنيا هنا، يعني مش عايز اقول لكم كميه الطين اللي احنا فيها، بس انا هحاول امشي لعندي ما ابين لكم الكارثه حصلت ازاي. ده كده اخر يا جماعه، لان ده الحته دي كده دلوقتي كان في حفار دلوقتي لسه حاطط الايه، الميه دي بدا يعالج اي حاجه من المشكله. هي مش هتتعالج القصه ده. علشان خاطر تتعالج لازم الميه دي تهدى خالص، وبعد كده نبدا نعمل جسر تاني، ونبدا نعمل فاصل ما بين البحر اللي هو دوت اللي هو على الشمال ده، وما بين الصرف اللي هو على اليمين. تمام. طب ايه اللي حصل؟ الميه جت من البحر على الصرف. الميه لما جت على الصرف، تمام، اول حاجه خالص اخدت الاراضي الزراعيه. لو انتوا حضراتكم تشوفوا كده الاراضي الزراعيه دي كلها كده ميه. شايفين القمح اللي موجود دلوقتي ده كله ميه. تنزل دلوقتي اي ارض من دي تغرق، تنزل اي ارض من دي دلوقتي تغرق. ماشي. الميه دي دخلت على الاراضي الزراعيه ودخلت على ايه، على الكتل السكنيه اللي هي البيوت، اللي هي القرى. يعني اي بيت دلوقتي فيه لا يقل عن 2 أو 3 متر ميه. الميه دي هتروح فين؟ الميه دي بتروح الاراضي الزراعيه ومن الاراضي للبيوت. ده الكارثه اللي انا بقول لحضراتكم من امبارح واحنا فيها، من امبارح الساعه 12 واحنا فيها. شوف منسوب الميه قد ايه. عايز حضرتك تشوف منسوب الميه وسرعه الميه ازاي. شوف حضرتك منسوب الميه وسرعه الميه ازاي. الاهالي واقفه لا حول لهم ولا قوه. تدخلات حتى الان مفيش اي تدخلات.
الناس كل واحد بيقول رأيه، وكل واحد بيقول لك احنا هنعمل ايه. انا ما عنديش اجابة، في ناس مسؤولة هي اللي عندها الاجابة. احنا بننقل لحضراتكم الصورة وانتوا تحكموا احنا هنعيش ازاي. احنا دلوقتي كل دقيقة بتعدي بتزداد سوء، الدنيا بتزداد سوء. اطفال واتشردت، اهالي وسابت بيوتها، ناس وعزلت ومش عارفة تروح فين. يعني الناس اللي عزلت دلوقتي مش عارفين يروحوا فين. احنا بننقل لحضراتكم الصورة. اكتر من 40 قرية دلوقتي مضرورة، اكتر من 40 قرية مضرورة. بحر البقر يا جماعة مش مجرد اسم، بحر البقر قرى، وبحر البقر مدارس ومعاهد، وبحر البقر كتلة سكانية. فاحنا لو احنا مش حاسين، لا لو انت مش حاسس واخد الامور كده بسخرية، لا انا بدعي حضرتك تعالى يا باشا شوف حجم الكارثة اللي احنا فيها. المسؤولين بدعوكم تيجوا تشوفوا حجم الكارثة اللي احنا فيها، تيجوا تشوفوا العذاب اللي احنا بنعاني منه. لكن اللي بيحصل دلوقتي ده اسمه تهريج. من امبارح الساعة 12 الظهر لعند دلوقتي 24 ساعة واحنا بنغرق. الأراضي غرقت. ده كانت قمح. المكان الفاضي اللي حضراتكم شايفينه ده كان قمح، ما عادش دلوقتي، بقت مية. دلوقتي بقت مية. فأنا بسأل فين المسؤولين؟ أنا كفاية على النهارده وزير الري جه خد الصورة بتاعته ومشي. بس ده اللي حصل. محافظ الشرقية جه دقيقة ومشي. طب وبعد كده؟ هنفضل في المعاناة دي عندي امتى؟ الأطفال اللي بتموت ديت، الناس اللي اتشردت، الناس اللي سابت بيوتها، الناس اللي مش عارفة هي هتبات فين النهارده. أنا يا جماعة مش عارف البث واقف ولا شغال، يا ريت بس حد طيب كده شغال. تمام. احنا دلوقتي يا جماعة هنقول تاني، احنا بنعاني من كارثة، احنا بنعاني من مصيبة بتحصل. احنا دلوقتي الناس مش عارفة هتبات فين. انا بحاول والله العظيم، انا بحاول دلوقتي اقلع هدومي واحاول اعدي المكان دوت. يا احمد حدد دي البحر الاساسي ماشي، دي البحر الاساسي ودوت ماشي دي انكسار البحر في الايه في المصارف في الاراضي الزراعيه. ده البحر. امسك كده يا باشا لما خليه يطلع يا محمود ويروح هنا اعدي بس من اي مكان. يا جماعه دلوقتي دي البحر الاساسي اهوت، دي الميه الاساسيه ماشي.